السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الجميع طامح أنه يكون عنده شركة أو أن يدخل في شراكات مالية أو أن يدخل في مشاريع تجارية. قد تتطلب هذه المشاريع الدخول في شراكات، قد تشارك أخاك، قد تشارك صديق، قد تشارك رجلا غريبا. ما هي النقاط المهمة قبل الدخول في هذه الشراكة؟ أنا لن أتكلم عن آليات الشراكة أو عن صياغة عقود الشراكة، لكن سأنبه على أهم التنبيهات قبل أن تدخل في هذه الشراكة. أهم تنبيه: الاتفاق على أبجديات الشراكة. وش معنى الاتفاق على أبجديات الشراكة؟ يعني قبل ما تفكر في صياغة العقد ونوع الشركة ورأس المال والتفاصيل الأخرى، لابد تعرف وش مهامك أنت في هذه الشراكة، وش أنت وش هذا الشريك، هل هذه الشراكة منطقية أو لا، هل الأسس التي أقمتم عليها الشراكة صحيحة أو لا، كم رأس المال، كم الأرباح، كم. هناك أبجديات مهمة. تدخل في شراكة وأنت ما تدري وش هذه الشراكة، هذا غير منطقي تماما. يعني أحيانا تدخل في شراكة مع واحد وأنت في بالك مشروع بتفاصيل معينة وهو في باله مشروع بتفاصيل معينة، لكن تتفقون في أصل الفكرة. هذا مو منطقي، هذا يؤدي إلى النزاع مستقبلا. إذا لابد أن تتفق على أبجديات الشراكة وإلا لا تدخل في الشراكة. وأذكر مرات بكثير من الشراكات أجلس مع الشركاء، إذا ناقشت معهم الأبجديات قبل الدخول في الصياغة أكتشف هناك فرق كبير، بل قد يكون هذا النقاش يؤدي أحيانا إلى عدم انعقاد الشراكة، لأنه لا يوجد هناك أي اتفاق بين الشركاء. هناك اختلاف في مفهوم الشراكة بين هذا الشريك وبين هذا الشريك. إذا نتفق على أبجديات الشراكة. كذلك من النقاط المهمة: وثق هذه الأبجديات وهذه الأمور، سواء الآن أصدرنا عقد التأسيس وأسسنا الشركة ولا ما بعد أسسناها. قبل ما نخطو خطوة واحدة لو نجيب ورقة وقلم ونوثق هذه التفاصيل. وثق كل شيء. إذا وثقت واتفقت على الأبجديات أنت حققت نسبة كبيرة من الأمان لشراكتك التجارية. التنبيه المهم الثالث كذلك: لابد أن يكون الشركاء على الكفاءة المتناسبة مع الأبجديات ومع هذه الاتفاقية. يعني مثلا تدخل في شراكة تحتاج إلى رؤوس أموال كبيرة، هذا الشريك هل هو متناسب لهذه الشراكة أو لا؟ للأسف كثير من الشراكات تفشل لأن اختيار الشريك ما كان متناسب مع واقع هذه الشراكة. يعني شراكة تحتاج بعد شهرين 500,000 ريال، هذا الشخص ما يستطيع يوفر 50,000 ريال، ليس من المنطقي الدخول في هذه الشراكة. كذلك من الأمثلة: هذا الشخص قد يكون غير متناسب للوفاء بأعمال هذه الشراكة، هذا شخص مشغول جدا ما يملك في اليوم 3 ساعات، وأنت جعلت له مهام وأعمال تحتاج إلى 10 ساعات في اليوم. هذه شراكة غير منطقية تماما. لكن اليوم على الورق الجميع طامح، فما نتناقش في بعض التفاصيل أو ما نستوعب بعض التفاصيل المهمة. إذن لابد أن يكون هناك توافق وتكافؤ بين المهام وبين آليات الشراكة وأبجديات الشراكة وبين واقع هذا الشريك. إذا ما كان هناك هذا التوافق وهذا التكافؤ أدى ذلك إلى انتهاء هذه الشراكة وإلى فشل هذه الشراكة. بعد هذه التنبيهات تدخل في مراحل الشراكة المعروفة: صياغة العقد، تأسيس الشركة أو تأسيس المؤسسة، جمع رأس المال، الدخول في المشروع، إلى غير ذلك من التفاصيل الأخرى التي لا تجهل أي شخص سيدخل في هذه الشراكة. وسبق تكلمت عن بعض هذه التفاصيل في حلقات مستقلة. أسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.